شوفوا الاخوان وخضروا عويناتكم، شوفوا الطبيعة، الحمد لله طاحت الشتاء، الرائحة الطيبة، ما كاين ما احسن من الطبيعة الاخوان. الانسان الا كان مكتئب ولا قنطان ولا اي حاجة يجي للطبيعة فحال هيدا ويستراح يتنفس مزيان. احسن حاجة الاخوان هي الطبيعة فحال هيدا، دير فيها شي طاجين ولا الجميلة ولا غير براد داتاي ماشي دير لك الشقوفة ولا شي جوانة انت فوق فيقي. احسن حاجة هي الطبيعة، بنادم واخا يضرب غير سيمانة في العام، غير سيمانة في العام يحيد الروتين الصداع د المواطر والريحة د l'essence وما إلى ذلك. أما الطبيعة فيها كلشي نقي الإخوان. هذه نصيحة من عندي، بنادم يمشي يزور الطبيعة. البلاد ديالنا تبارك الله راه واسعة، كاين بلايص الطبيعة، بنادم سيمانة يمشي للجبل ولا يمشي لأي بلاصة كتعجبو، أحسن ما يدوزها في البحر ولا في البحر هذاك ملحوق قريب. الطبيعة الإخوان، الطبيعة، تعاطاو للطبيعة، ما كايناش شي مدينة اللي ما قريباش ليها الطبيعة. أحسن حاجة هي الطبيعة الدراري. الحمد لله الطبيعة فابور ما كنخلصوش عليها. حتى هاد الفيديو اللي كتفرج فيه تا دابا ما تخلص عليه والو، غا خضر عينك مع راسك وما تنساش ديك abonner. خضر عينك. ها انتم الاخوان الزراع، ها المناظر الخلابة، الورود. الانسان يتعاطى للجبل الاخوان، الطاقة السلبية كتخرج، الطاقة السلبية كتخرج الدراري. ها انتم عاوتاني بلاد محروسة، كلشي ديال الله، الطبيعة الدراري شي حاجة اللي مزيانة. ها انتم الاخوان على المباشر هادي. الفيديو هذا ما عمرها جبروه شي بلاصة أخرى من غير هاد القناة اللي عندي. يلا الدراري العزاز.